السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا رمضان مبارك، الله يدخلوا عليكم بالصحة والسلامة وبالنجاح وبالتوفيق في الامتحان الجهوي إن شاء الله بحول الله، والله يسر جميع التلاميذ والطلبة أمورهم. في هذا الفيديو إن شاء الله بحول الله غنخدم la boîte à merveilles. نوقف على واحد المسألة كنت قلتها في واحد الفيديو قبل ونعاود نوقف عليها دابا نيت إن شاء الله بحول الله. الفيديوهات ديالي فاش تفرجوا فيهم ان شاء الله بحول الله راهم كافيين باش انكم دوزوا ال régional وتجيبوا une très très bonne note. C'est juste انه الانسان ملي كيفهم خصو يحفظ. Genre الا سولتك دابا في la boîte à merveilles من بعد الفيديو نقول لك فوقاش كانت عندنا la disparition de زينب، خاصك تقول لي chapitre 3. فوقاش كانت la visite ديال سيدي العرافي، تقول لي chapitre 10. فوقاش كانت la mort ديال سيدي محمد بن طاهر coiffeur، تقول لي chapitre 5. نقدر نقول لك فوقاش ils ont visité le bain maure، تقول لي le chapitre 1. نقول لك فوقاش كانت عندنا la visite ديال سيدي علي بوغالب، تقول لي chapitre 2. خاص توصل لهذا المستوى هذا ديال الحفظ و vraiment ومن بعد ان شاء الله تمشي دوز وكون على يقين غيكون الخير ان شاء الله بحول الله. فما تنساوش تبارطاجيو la vidéo. بالنسبة للناس كما قلت لي ما عندهمش accès المعلومه، ما يقدروش يديروا les cours de soutien او شي حاجة بحال هكا، si vous avez des questions خليهم لي ان شاء الله في les commentaires نجاوبكم عليهم. Les leçons de langue غنديرهم حتى هما عما قريب. دابا رمضان صراحة تيكون شوية ديال الوقت ان شاء الله بحول الله، يعني كافي l'organisation ديال الوقت كتسمح اننا نديرو شي حوايج اكثر. فنسال الله عز وجل التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله. Donc بنفس ال système اللي كنت خدمت به Le dernier jour d'un condamné، نفس la fiche ان شاء الله اللي نخدموا بها la boîte à merveilles. ف le sommaire هو كالتالي: في la présentation du roman غنوقفوا على l'auteur، le genre، السياق عن طريق هذا le tableau هذا، ومن بعد ان شاء الله غندير une analyse ديال les chapitres، aussi ديال les thèmes، puisque les thèmes شي حاجة اللي مهمة في la boîte à merveilles، وندير ان شاء الله des résumés analytiques اللي نوقفوا فيهم على الاحداث ديال القصه. فكمقدمة في القصة هذه، le narrateur a souhaité partager avec le public، حاول انه يبارطاجي مع le public، واين public بالضبط؟ اين القراء الفرنسيين، dans ce roman ses souvenirs d'enfance à l'âge de 6 ans à Fès. Bien. Ces moments de solitude, اللحظات ديال الوحدة ديالو، les comiques, les problèmes, les disputes, les joies, les traditions, les rêves, en projetant le public، وهو يلقي بالقارئ، sur l'exemple critiquable de la vie au sein d'une famille marocaine، وهو يلقي بالقارئ في المثال القابل للنقد ديال واحد العائلة مغربيه، لان العائلة المغربية اللي قدم لنا احمد السفريوي في هذه القصة هذه ليست العائلة المثاليه، وانما هي واحد العائلة قابله للنقد، واحد العائلة ديال الشعوذه، pardon، عائلة ديال الشعوذه، عائلة ديال الخرافات، عائلة ديال النميمه، عائلة ديال الغيبه، عائلة ديال المضاربه، عائلة ديال الجهل. ولهذا خدينا انه il a projeté le public sur واحد l'exemple critiquable، العائلة اللي قدم لنا والمثال العائلة اللي قدم لنا قابل للنقد. Bien. L'auteur, c'est احمد السفريوي، le narrateur, c'est سيدي محمد. كخصني صراحة نزيدها هنايا، auteur عندنا هو احمد السفريوي، le narrateur هو سيدي محمد. L'auteur ماشي هو le narrateur. نوقف على هذه المسالة نقولها ونعاودها parce que كتكون بزاف ديال les confusions ديال الخلط، وبزاف ديال الاساتذة كيقراو على ان l'auteur هو le narrateur. Non, c'est pas le cas. L'auteur هو احمد السفريوي، le narrateur هو سيدي محمد، et c'est la raison pour laquelle عندنا un roman autobiographique. Bien. Le roman, le titre, c'est La boîte à merveilles. Bien sûr ما كتكتبش بحال هكا، خاصك تكتبها كامله. تكتبات في 52، 12 في 54. تزاد احمد السفريوي في 1915 ومات في 2004، رحمه الله عليه في هذا الشهر المبارك وعلى جميع اموات المسلمين. Donc عندنا le 20 siècle، Antigone، La boîte à merveilles بجوجهم le 20 siècle، و Le dernier jour le 19 siècle. شنو هي la littérature اللي عندنا؟ C'est la littérature marocaine ولا maghrébine، اللي درتي بجوج صحاح، la littérature marocaine d'expression française. Parfois تيطلبوا لكم قلنا بعض القصص واحدة اخرين، تيقول لك عطيني قصص من غير اللي دار احمد السفريوي. كاين le Maroc اللي بغى يعقلها سهله، mais sinon اللي مشهورين وعندكم نيت في la couverture القصة هو Le jardin des sortilèges، Le jardin des sortilèges، pardon، هنا كاين واحد le، خاص تكون Le jardin des sortilèges et La maison de servitude. Bien. نبداو ب les chapitres. Le chapitre 1, c'est un chapitre juste introductif، تقديمي، عندنا فيه la présentation ديال les lieux, les personnages و quelques traits de caractère، بعض الصفات ديالها. Bien. اول حاجة في هذا le chapitre هذا غيهضر لنا le narrateur سيدي محمد على la souffrance ديالو. وخصكم تعرفوا ان في القصة عندنا جوج ديال الروات، نفس الشخصية ولكن في زمنين مختلفين. عندنا le narrateur adulte اللي هو الراوي الراشد الكبير، وعندنا le narrateur enfant اللي هو سيدي محمد ديال 6 سنين، اللي غيبدا لنا القصة فديك الاول فاش غيقول: le soir, quand tous dorment, les riches dans leur chaude couverture, les pauvres, bla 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 bla, moi je ne dors pas, je songe à ma solitude et j'en sens tout le poids, ma solitude ne date pas d'hier. هذاك ال paragraphe كامل تقريبا الاولاني وتا شي شوية من وراه، c'est le narrateur adulte qui parle. علاش كيهضرنا تما le narrateur adulte؟ بغى يعطينا شنو هو ce qu'on appelle le déclencheur du récit، شنو هو l'élément، العنصر اللي غيدفع سيدي محمد الكبير انه يرجع للطفوله ويعاودنا عليها، هو الوحده. ياك حكا ملي طاح الظلام كاع الناس نعسوا، هذاك سيدي محمد الكبير ما قدش ينعس، حس بالوحدة وقال لك هاد الوحدة اللي حسيت بها دابا راه ماشي هي اللي غنحس بها اليوم ولا البارح. راه صافي اعوام واعوام وانا كنحس بهاد الوحدة هادي، وغيرجع les origines ديالها، الجذور ديالها اللي كانت في الطفولة ديالو فاش كان un enfant à l'âge de 6 ans. Bien. ف la solitude هي le déclencheur du récit، هي داك الرابط اللي غيربطنا ما بين الحاضر ديال سيدي محمد الكبير واللي غيخليه يمشي للماضي ديالو يعاودنا عليه، وغيهضرنا على les rêves ديالو qu'enfant. من بعد غيدوز غيهضرنا على دار الشوافه، غيهضرنا على les étages ديالها، انها c'est une maison à deux étages، فيها ال rez-de-chaussée، premier étage، deuxième étage، les locataires et leur métier. غنقول لكم les locataires oralement وانتم خصكم تحفظوهم bien sûr. ففي ال rez-de-chaussée ساكنة كنزه الشوافه، d'accord، وهي la propriétaire principale، هي مولات الدار. في ال premier étage عندنا فيه une seule famille، دريس العواد مع مراتو رحمه وبنتهم زينب. وال deuxième étage فيه جوج ديال les familles، la famille ديال le narrateur ديالنا مع la famille ديال فاطمة بزيويه. La famille ديال فاطمة بزيويه فيها فاطمة بزيويه مع راجلها علال le jardinier، و la famille ديال سيدي محمد فيها باه معلم عبد السلام، امو لاله زبيده، و bien sûr ولدهم هو سيدي محمد le narrateur ديالنا. Et leur métier، عندنا معلم عبد السلام c'est un tisserand، ثواب. عندنا دريس العواد راجل الرحمة اللي في ال premier étage، c'est un fabricant de charrues، كيصايب دوك الحارثات اللي كيحرثوا بهم الارض، الجرارات. و علال c'est un jardinier اللي هو راجل فاطمة بزيويه. خاصكم تعرفوا ان La Boîte à merveilles اهم حاجة واصعب فيها حاجة فيها هي les personnages. فيها quelques personnages معاودين من الاسماء ديالهم، كيتعاودوا الاسماء، غنلقاو جوج ديال دريس، ثلاثة ديال خديجه، شي حوايج بحال هكا. فاللي مشى ليه personnage يمشي ليه حدث، فردوا البال مزيان ان les personnages خاصهم يكونوا محفوظين. Bien. غيهضرنا على rituel ديال كنزه la voyante. غيقول لك ان كنزه الشوافه في كل شهر كدير واحد ال rituel، واحد الطقوس ديال قناوه. Bien sûr تنقولها واش نعاودها، ان التلاميذ الذكيين، التلاميذ المزيانين، ما خصهمش يتيهوا في التفاصيل. شدوا معايا هادشي بحال هكا. En même temps دابا كنوقفوا على تفاصيل، ولكن الانسان ما يمشيش لدوك التفاصيل التي لا تقدم ولا تؤخر. الانسان يعرف داكشي شوية بالتفاصيل، ولكن en même temps يبقى في le cadre général. اللي تعرف ان في ال chapitre الاول كانت كنزه كانت هضرنا سيدي محمد على واحد ال rituel، واحد الطقوس كانت كديرهم كنزه ديال قناوه، point barre. Bien. وخاص تعرف ان دوك الطقوس ديال قناوه من بين العناصر اللي كينميو المخيله ديال سيدي محمد، parce que غنشوفوا سيدي محمد انه كيتميز les caractères ديالو، les traits de caractère ديالو، انه c'est un enfant premièrement solitaire، وحداني، deuxièmement rêveur، حلوم، و troisièmement c'est un enfant fragile، يعني حساس رهيف، ابسط الاشياء كتاثر فيه. Solitaire شفناها من الاول. Rêveur كيفاش هو un enfant حلوم عنده une grande imagination؟ عن طريق قلنا اولا هاد الطقوس اللي كدير الشوافه، ثانيا عن طريق عبد الله l'épicier و les histoires imaginaires اللي كيعاودهم. سيدي محمد ما عمرو غيتلاقى مع عبد الله l'épicier شخصيا، غير باه كيريح عند عبد الله l'épicier. Épicier هي مول الحانوت، كيريح عنده باه، وباه ملي كيرجع للدار كيبقى يعاود لسيدي محمد دوك القصص اللي كيعاود داك عبد الله l'épicier. فدوك القصص اللي كيعاود عبد الله l'épicier زائد هاد الطقوس اللي كدير الشوافه كينميو المخيله ديال narrateur وكيخليه يعرف ان راه كاين واحد العوالم واحدة اخرى خياليه، ainsi de suite. علاش درت هنا سهم؟ يعني هادي وهادي كينميو، كي impactيو، عندهم واحد الوقع على الشخصية ديال سيدي محمد اللي خلاو ان تكون عنده واحد الشخصية عندها واحد المخيله كبيره. غير قلنا ان لاله زبيده غتقول سيدي محمد، لاله زبيده هي مو، elle va demander au narrateur de l'accompagner au bain maure. غيرفض في الاول لانه هو كيجيه le bain maure بحال l'enfer، بحال جهنم، ولكن غتقنعو، غتقول لي غنعطيك بيضة مسلوقة وليمون الا مشيتي معايا، وغيمشي معاها وغيدير une description externe interne ديال le bain maure. Le bain maure هو الحمام. عقلوا على maure راه كتكتب بحال هكا AURE ماشي ORT اللي كتعني الموت. غادي une description externe و interne. هادشي دابا اللي كنقراو فيه كامل ce sont des descriptions اللي درنا في ال chapitre الاول. ومن بعد غادي description ديال la boîte à merveilles، العلاقة ديالها ما بين le narrateur و les objets اللي فيها. عقلوا على هادي، la boîte à merveilles عندها جوج العلاقات مع سيدي محمد. La boîte à merveilles ككل، كعلبه، elle permet au narrateur de fuir sa solitude، كتسمح le narrateur انه يهرب من الوحدة ديالو. Les objets de la boîte، les objets اللي كاينين في la boîte واللي هما des objets عاديين، des objets ordinaires، صدايف، غلايا، قسوارات، اي تخربيقه تلقاها تيخشيها تمايا، هادوك les objets de la boîte à merveilles sont les seuls amis du narrateur. فردوا البال ملي كنسولكم شنو العلاقة ديال la boîte مع سيدي محمد، خاصكم تردوا البال واش كيهضروا على les objets ديال la boîte او لا la boîte كاملة في حد ذاتها. La boîte في حد ذاتها permet au narrateur de fuir sa solitude، كتخلي من ال narrateur يهرب من الوحدة ديالو. Les objets de la boîte اللي كاينين لداخل sont les seuls amis du narrateur، هما الاصدقاء الوحيدين ديال le narrateur. L'événement principal اللي عندنا في le chapitre 1، شنو هو الفرق ما بين événement، des descriptions، des informations؟ ان l'événement كتكون عنده des causes، des conséquences، كتكون عنده اسباب ونتيجه. فالحدث الرئيسي في ال chapitre 1 اللي كتسالي به، اللي يسالي به ال chapitre 1، c'est la dispute entre رحمه et لاله زبيده. رحمه اللي ساكنة في premier étage مو زينب، غتوقع بيناتها واحد la dispute ما بيناتهم لاله زبيده. شنو هي la cause ديال la dispute؟ Rahma a pris le jour de la lessive de Zoubida pour faire son linge. بما ان les locataires، السكان ديال دار الشوافه، ساكنين كاملين في نفس الدار، اتفقوا ان كل وحده من العائلات غيكون عندها واحد النهار معين اللي تصبن فيه وتنشر فيه. Normalement اثنين كان مريزيرفي لاله زبيده، وواحد النهار غتنوض رحمه وغتصبن نهار اثنين وغتنشر. دابا نشوفوا ان شاء الله في chapitre 2 علاش. ف le fait ملي فاقت لاله زبيده لقات رحمه ناشره ليها قدام الدار ونشره في الدار كامله، و alors داك اثنين normalement مريزيرفي ليها، خلاها انها توقع بيناتهم واحد الشجار. La conséquence ديال هذاك الشجار ان le narrateur, il va s'évanouir. Le narrateur غيسخف في الاخر ديال le chapitre هذا. Maintenant, الا خديت le narrateur s'est évanoui وسولتكم، قلت لكم، وهذا كيطرحوه بزاف في ال régional هذا السؤال هذا، الا قلت لكم le fait ان le narrateur s'est évanoui، المساله ديال le narrateur انه سخف في ال chapitre, ça traduit quel trait de caractère chez le narrateur? هذا يسطر على اي صفه ديال الشخصيه ديال le narrateur؟ تقول لي puisque le narrateur s'est évanoui، هذا يسطر على le narrateur سيدي محمد, c'est un enfant fragile. قلت لكم في الاول انه سيدي محمد عنده ثلاثه الصفات. Premièrement, c'est un enfant solitaire. Deuxièmement, قلنا c'est un enfant rêveur. و troisièmement, قلنا c'est un enfant fragile. فإلا قلت لكم علاش كتسطر لينا هاد اللعيبه ديال narrateur انه سخف في الاخر chapitre, ça souligne ولا voilà, ça souligne que le narrateur est un enfant fragile. Bien. Chapitre 2، شنو هو le thème ديالو؟ غيهضرنا على croyances, les superstitions de certaines familles. Les superstitions هي الشعوذه ودوك الخرافات وداك الشيء. فين غيبان هادشي ديال الخرافات والشعوذه؟ ملي غيقرروا انهم يمشيو لذاك الضريح ديال سيدي علي بوغالب. نبدا اول حاجه في ال chapitre 2، غيهضرنا على le mardi. غيبدا غيقول سيدي محمد انه كيكره le mardi matin. علاش؟ Parce que le mardi matin est réservé à la récitation du Coran، كيعرضوا فيه القران، وداك الصباح ديال الثلاث le فقيه, il est hyper sévère مع التلاميذ، قاسي وصارم معاهم لواحد الدرجه كبيره، كلشي كياكل الهرماكه. فسيدي محمد qui est déjà un enfant fragile، واحد الطفل اللي حساس vraiment، تيخاف من نهار الثلاث بواحد الدرجه كبيره. فغادي description ديال المسيد، description ديال الفقيه وديال القساوه ديال نهار الثلاث. سيدي محمد ملي غيرجع للدار غيلقى الام ديالو مريضه عيانه، طلع عليها فيها الشقيقه، elle avait de la migraine. شنو هو السبب ديال الشقيقه ديال لاله زبيده؟ وسيدي محمد ملي غيرجع غتكون طلع عليه الشحوبه على وجهه الصفوريه. السبب ديال la migraine ديال لاله زبيده هو الشجار اللي وقع ما بيناتها وما بين لاله رحمه في ال chapitre الاول. فهنا غيجي عندنا واحد le nouveau personnage غيظهر جديد اللي هو لاله عائشه، parmi الشخصيات الاساسيين في القصه، parmi les personnages les plus principaux في القصه، لدرجه ان واحد الوقيته غتولي مهمه اكثر من سيدي محمد، كتبان اكثر منه في certains chapitres. ملي غتجي لاله عائشه، سيدي محمد غيقول لنا انها c'est une ancienne voisine, amie لاله زبيده ديال مو، واحد الجاره قديمه وصديقه ديالها قديمه. غيدير لها واحد la description dévalorisante، واحد الوصف شويه caricatural، ان غيقول لك غليظه، طبوزيه، عنقها راسها محطوط نيشان على كتافها، ما عندهاش العنق، des trucs بحال هكا. غادي la description ديال le trajet، le trajet لين الطريق، لين الطريق من دارهم لسيدي علي بوغالب. وغادي la description ديال le sanctuaire de سيدي علي بوغالب. Le sanctuaire هي الضريح، sanctuaire, mausolée, c'est des synonymes. L'événement، قلنا un événement هو اللي كتكون عنده une cause, des conséquences. ف les événements هذه c'est une information plutôt. عندنا l'information جديده في هذا ال chapitre, c'est la visite لاله عائشه، غتزورهم لاله عائشه. وشنو هو l'événement principal? C'est la visite du sanctuaire, la visite ديال الضريح. هنا ضريح، الضريح ديال سيدي علي بوغالب. شنو هي la cause ديالو؟ علاش قرروا يمشيو ليه؟ C'est la pâleur du narrateur، الشحوبه اللي كانت على سيدي محمد، لانه اصلا بات في ال chapitre اللي قبل يلاه كان سخف ومصبح على نهار الثلاث ديال العراضه، فهاد الشيء خلى انا طلع ليه الشحوبه ويمرض. زياده ديال les maux de tête de la mère، les maux de tête اللي هما la migraine، الشقيقه. Bien. شكون اللي غيقترح لهم اصلا يمشيو لسيدي علي بوغالب؟ هي لاله عائشه. لاله عائشه ملي غتشوف سيدي محمد طلع عليه الصفوري ولا زبيده عيانه، غتقول لهم يلاه ننصحكم نمشيو لسيدي علي بوغالب، هذاك الضريح راه واعر، فين ما كيكون مريض راه كنمشي ليه كنتشافى، bla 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 bla. وهذا الشيء هو اللي كنسميوه la superstition. La superstition هي ديك الخرافات وديك الشعوذه، ان الانسان كيتيق شي حوايج اللي منافيه للعقل ومنافيه للدين. Les conséquences، un narrateur ملي غيمشي هذاك الضريح ديال سيدي علي بوغالب، هذاك سيدي علي بوغالب فيه المشاش بزاف هذاك الضريح، سيدي محمد غيقمش واحد المشه، le narrateur se fait griffer. وملي غيرجع للدار مع عبد السلام، ملي غيشوف سيدي محمد مريض وعيان، غيقول لاله زبيده ما تصيفطيهش للمدرسه. ف alors هما قلنا مشاو 3 الصباح كانت العراضه، 3 العشيه غيمشيو سيدي علي بوغالب. ملي قال لها ما تصيفطيش الغد ليه المدرسه، يعني الاربع ما غيمشيش، الخميس ديما عندهم خاوي، والجمعه الصباح ديما عندهم خاوي، donc غتكون عنده 2 jours et demi de repos. Bien. فديك les 2 jours et demi de repos غيوصف لنا سيدي محمد، غيقول على الاب ديالو كيدوز السيمانه كامله في الخدمه الا الجمعه اللي كيجي يتغدى معاهم. غيعطينا la deuxième information ديال ان التقديه شكون اللي كيديرها؟ كيديرها واحد السيد سميتو دريس le Teigneux. Le Teigneux جاية من التونيا، دريس التونيا. علاش كيقول لي دريس التونيا؟ ان دريس هرب ليه الشعر قرع. وغيقول سيدي محمد ان العائلة ديالهم غنية شيئا ما. علاش؟ Parce qu'ils pouvaient manger la viande 3 à 4 fois par semaine، كيقدو ياكلوا اللحم 3 حتى 4 المرات في السيمانه. هادو معلومات غير تعقل عليهم غير في السماء، ما يدوخوكش. واخر حاجة غيقول سيدي محمد انه كان كيلعب في السطح وهو هابط غيتلاقى مع رحمه. ومالها رحمه؟ رحمه يلاه دابزات مع الام ديالو في ال chapitre اللي قبل. فقال لك ما عرفتش واش نضحك واش نبكي واش نهرب واش نوقف واش نمشي. فقال لك بقيت واقف، خليت الاحداث اللي تقرر. فلاله زبيده، لاله رحمه، رحمه pardon، ما كيقولوش لاله رحمه، غداعبو في الوجه ديالو وغتعطيه un cabochon de verre. Un cabochon بحال الشكل ديال دوك اللعيبات اللي كيكونوا معلقين في التريات ديال الدجاج، بحال الشكل ديال بيا ولا شي حاجه. سيدي محمد ملي غيشدها غيقول لك واه هذه باينة كتنتمي لشي عالم خارق وشي تخربيق بحال هكا، غيبقى يحلمها بوحدو وغيزيدها في la boîte à merveilles. Donc هذا هو le chapitre 2. Chapitre 3 ما صعيبش بزاف، قصير. Chapitre 3 فيه un seul événement principal اللي هو la disparition ديال زينب. زينب بغات توضر. Bien، ف la première information اللي عندنا c'est la lampe à pétrole. Bon، les thèmes déjà اللي عندنا la jalousie، الغيره. الغيرة فين غتبان؟ غتبان في هاد اللعيبة la lampe à pétrole. نشرحها دابا نيت. في ال chapitre 3 سيدي محمد غيعاودنا انه كيقرا في المسيد، الفقيه ناعس، كيفيق شي يضرب التلاميذ، تيعاود ينعس. Vraiment تيدير لنا واحد الوصف كاريكاتوري للفقيه. ملي غيرجع للدار غيدخل عند مو لاله زبيده، حتى واحد الوقيته غتبان لهم la chambre ديال فاطمة بزيويه، جارتهم اللي ساكنة حداهم، شاعله بواحد الضو في شكل. لاله زبيده غتقول فاطمة بزيويه: فاطمة بزيويه، شاعله بزاف ديال الشمع، ياك معرسه اليوم؟ اه شنو؟ لامبا لامبا، هاني جاية هاني جايه. فغتدخل غتلقى لاله زبيده انه جارتها فاطمة بزويه شرات une lampe à pétrole. هذاك هو العصر في les années 1950، يلا بدات كتظهر هذاك الشيء ديال اللامبه ديال الفتيله وهذه. فلاله زبيده ملي غتشوف فاطمة بزويه شرات la lampe à pétrole غتشد الغيره. ف alors la jalousie، شنو العلاقة la jalousie، le thème la jalousie بهذا ال chapitre؟ هي هاد اللعيبة ديال lampe à pétrole. غتشد الغيرة وغتقول المعلم عبد السلام يشري ليها une lampe à pétrole وغيشريها ليها bien sûr. L'expression de malheur، التعبير عن المصيبة وعن الالم وعن الحزن، غنشوفوا في la disparition de زينب. فهاد ال chapitre صافي، ولا زبيده فرحانة ب la lampe اللي شرا ليها معلم عبد السلام، واذا برحمة غتدخل للدار كتصرفق في راسها وكتبكي: ويلي وحدي مشات لي، انا متعوسه، انا مصيبه، انا هادي هادي هادي. غيهبطوا عندها كيجريو، غتهبط عندها زبيده كتجري: مالك اختي؟ شنو وقع ليك؟ ما تبكيش، راه كتقطعي لنا في قلبنا. فغنعرفوا ان la disparition de زينب c'était une occasion pour la réconciliation، الصلح ما بين لاله زبيده ورحمه. الصلح ما بين لاله زبيده ورحمة شنو هو السبب ديالو؟ هو فاش غتوضر زينب. كيفاش توضرات زينب؟ رحمه كانت غاده تحضر لواحد ال baptême، واحد السبوع ديال اختها. اختها سميتها خديجه. ها هي غنبقاو نلقاو خديجة على الجد. هادو des détails ما تعقلش عليهم، كيفاش توضرات زينب وهذا اللي تعقل ان كيفاش توضرات زينب. زينب فين توضرات؟ توضرات لها في السوق. صافي، ما تفوتش هاد اللعيبة هادي. ما لا حكا كانت غادا للسبوع، كانت غادا هادي، لا ما تدخلش هاد détails هادو، ان شاء الله ما عندكش في ال régional. Bien، توضرات لها زينب في السوق. صافي، رحمه غترجع للدار وهي كتبكي وهذه. غتقرر لاله زبيده وفاطمة بزوين يمشيو يقلبوا على زينب. غيلقاوها في واحد الملجا ديال العيالات وديال البنات اللي ما عندهمش فين ينعسوا، فين يباتوا. كتسمى la maison des Idrissides، دار قيطون، la maison des Idrissides. ملي غيلقاو زينب، les retrouvailles de زينب، رحمه باش تشكر الله عز وجل غتقرر انها دير واحد الصدقه، elle va organiser واحد le repas pour les mendiants aveugles، الطلابه العميين. علاش؟ شنو هو قلنا الهدف؟ باش تشكر الله عز وجل اللي رجع لها البنت ديالها. Bien، alors je relis من الاول. عندنا اول حاجة في ال chapitre 3 غيهضرنا على lampe à pétrole. من بعد غيجينا الحدث ديال la disparition de زينب. شنو هو la cause ديالو؟ C'est le baptême، السبوع. وانت bien sûr ملي نقول السبوع غتعرف الحيتيات. حكا رحمه غادا عند اختها زينب غتوضر في السوق، غيلقاو زينب في دار قيطون. لاله زبيده غت organiser واحد la fête، واحد le repas، واحد الصدقه. علاش؟ باش تشكر الله عز وجل. و comment؟ Elle va inviter des mendiants aveugles. Les mendiants هما الطلاب السعاية، aveugles هما الناس العميين. فهادشي اللي عندنا في هاد le chapitre 3، لا اقل ولا اكثر. Bien، la boîte à merveilles كتدي الوقت في الشرح. Je pense غنوقف عن chapitre 4 ونوقف. Chapitre 4 كيهضرنا على confiance، على الثقه. لان chapitre 4 شنو هو l'événement principal فيه؟ هو les problèmes ما بين مولاي العربي وداك الشريك ديالو عبد القادر. فهادوك علاش كيسطروا لنا على داك le thème ديال ال confiance، ديال ان الثقة ما كايناش. Bien، ف la description اللي عندنا في هذا ال chapitre هذا، اول حاجة خاص تعرف في هذا ال chapitre هذا c'est le début ديال le printemps. قال سيدي محمد مع بداية فصل الربيع قررت لاله زبيده وسيدي محمد انهم يمشيو يزوروا لاله عائشه. فغيمشيو يزوروا لاله عائشه. غيقول سيدي محمد ان هذيك la visite لاله عائشة كانت واحد الفرصة سيدي محمد باش يلعب مع الدراري ديال الجيران، غيلعبوا اللعبة ديال العروسه. وكانت فرصة لاله زبيده ولا عائشة باش يبابوطيو، باش يبقاو يهضروا ويديو ويجيبوا في الهضره. Bien، خلال في هذيك الهضرة اللي غيديو غيجيبوا فيها لاله زبيده ولا عائشه، غيوقفوا. اولا لاله زبيده غتوصف لينا les voisines رحمه وفاطمة بزويه، غدير لهم une description valorisante، ولكن غتوصف les maris ديالهم بواحد الطريقة سلبيه، بواحد الطريقة كاريكاتوريه. نقرا هادشي بالترتيب صراحة باش ما ندوخش وما ندوخكمش. Donc les événements اللي عندهم les informations، اول حاجة عندنا la visite de la famille du narrateur chez لاله عائشه، ماشي la famille du narrateur كامله، juste لاله زبيده مع سيدي محمد غيزوروا لاله عائشه. هذيك الزيارة غتكون une occasion pour les jeux des enfants، غيلعبوا واحد اللعبة ديال الدار. وغير les descriptions اللي غيدير لنا، اولا pardon، عندنا description ديال الدار ديال لاله عائشه، ان لاله عائشة عندها واحد الدار vraiment modeste، متواضعه، ولكن فيها le confort، كتحس فيها بالرفاهيه وبالراحه. غير درنا اللعبة ديال le mariage اللي غيلعبوا اللي غتسالي ب une dispute، bien sûr. ملي غيلعبوا ديك اللعبة العروسه، في الاخر غيطايفوا بيناتهم. L'événement principal اللي قلنا، non، خلينا نمشي بالترتيب. من بعد غدير لنا زبيده، غيوقفنا على la description اللي غدير لنا زبيده les voisines رحمه فاطمة بزيويه، غدير لهم description valorisante، الرجال ديالهم غدير لهم description péjorative. Bien، من بعد غيدخل مولاي العربي، راجل لاله عيشه. ملي غيدخل غيقول لها عائشة تجي عنده يهضر وياها. ملي غتسالي الهضرة غترجع لاله عائشة كتبكي، مالك، شنو وقع؟ هذه ما غنعرفوا شنو غيوقع في ديك اللحظة حتى الغد ليه. لاله زبيده غتعاود مع عبد السلام المشاكل ديال لاله عائشه. لاله عائشة راجلها مولاي العربي عنده واحد السيد سميتو عبد القادر. هذاك عبد القادر كان في الاول نكره، لا احد. جا مولاي العربي تهلا فيه وخدمو عنده، وكان كاع عطاه الفلوس باش يتزوج. وهذه المشكل انه في الاخر عبد القادر هذا غينصب على مولاي العربي. هذاك النصب على مولاي العربي غيكون على مستويين. Premièrement, il va nier tous les dettes de مولاي العربي، غينكر جميع الديون ديال مولاي العربي. Et deuxièmement, il va prétendre، غيدعي، il va prétendre qu'il a versé la moitié du capital في هاد l'affaire ديال مولاي العربي. مولاي العربي c'est un babouchier، كيبيع les babouches، كيبيع الشرابل، كيبيع البلاغي. فحقا غيدعي ان حط معاه النص ديال راس المال في هذيك الورشه. المشكل انه ملي غتولي القضية قضائيه، ملي غتوصل حتى للباشا وتخربيق، شكون اللي غيربح القضيه؟ عبد القادر، ce qui va causer la ruine totale de مولاي العربي. Bien، ف donc عندنا في هذا ال chapitre هذا l'événement principal c'est l'arnaque de مولاي العربي par عبد القادر، النصب على مولاي العربي من طرف عبد القادر. وفي الاخر ديال ال chapitre سيدي محمد غيدير un récit enchâssé. Récit enchâssé هي récit وسط récit. شكون اللي كيعاودنا هاد القصة la boîte à merveilles؟ سيدي محمد. ملي كتجي شي شخصية واحدة اخرى من غير سيدي محمد كتعاودنا شي قصة معينة صغيره، هذيك القصة الصغيرة كيتسمى un récit enchâssé. Bien، ففي الاخر معلم عبد السلام غيعاودنا سيدي محمد انه معلم عبد السلام باغي يعاود ليه هذيك الشخصية ديال عبد الله l'épicier، اللي ماشي شي حاجة مهمه، ما خصش تعقل، ما غتحطش لك في ال régional، c'est sûr à 100%. نتمنى انه تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو هذا. الا ما استفدتوش من هذا الفيديو هذا قولوها لي، عوض ما نخدم بهاد اللعيبات هادو اللي فيهم غير رؤوس الاقلام، نخدم لكم ب des résumés بحال الشكل ديال اونتيغون. المهم تتفرجوا في الفيديو ان شاء الله وقولوا لي شنو هي ردود الافعال ديالكم، واش استفدتوا، واش هادي. لا بغيتوا ان شاء الله نخدم معكم ب les résumés الاخرين، نخدم معكم ب les résumés. Donc sur ce, je vous laisse في امان الله. ما تنساوش تخليو les commentaires ديالكم، ما تنساوش surtout انكم تبارطاجيو la vidéo مع الناس كما قلت لكم اللي ما عندهمش accès l'information. والله يسر لكم الامور، الله يوفقكم في الامتحان الجهوي. السلام عليكم.